جاو عندنا مش الدهله نتاع بويره، كاينو زوج نتاع بجاية ثاني، نتاع اقبو كيف كيف، نتاع تيزي وزو. الجماعة نتاع الماك هذوك جاو عندنا، قال لنا يا ولدي نور الدين، puisque نتوما راكم تبزنزو في السلاح وكاع، قال يا ولدي est-ce que تنجموا تجيبونا سلاح؟ انا نمشي وين نلقى سلاح، وين نلقى سلاح نشريها، négocier معاهم نشريه. كي نجي، كي نوصل عندهم نقولوا par exemple انا شريت الحاجة، ندي chaque حاجة ندي 5 ملايين، بالك 10، كاين حاجة اللي ندي 10 ملايين، ماشي وحدي، انا وصحابي فرحات يجمدوا له دراهم partout. كانوا عندهم غير كيما عندهم 100 180 186 مليار نتاع الدينار.